وهي دي الحاجات اللي لو عملتها باذن الله هتقلل لك من موضوع الشخير بشكل كبير جدا. السلام عليكم. الشخير اثناء النوم. صحيت من النوم وبتلاقي اللي جنبك بيقول لك ان ما عرفتش انام منك طول الليل، انت بتشخر وانت نايم، وده الصوت الناتج من اهتزاز الانسجه الخاصه بالفم. هكلمك النهارده ان شاء الله عن اعراض المشكله وامتى تكون مشكله خطيره وابدا اشوف دكتور، الاسباب، المضاعفات اللي انا ممكن اشوفها لو الموضوع ليه علاقه او ريليتد بحاجه خطر، العلاج، وافضل حاجات تقدر تعملها كلايف ستايل بحيث تحسن من الموضوع او تلغيه نهائي باذن الله. تعرف كل ده ان شاء الله النهارده على مدار الحلقه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك، نفس الكلام اللي بقوله لك كل مره، اللايك هو بمثابه شكرا اللي انت بتقدمها لي. اولا بالنسبه للاعراض لازم تاخد بالك ان هو لوحده عاده بيكون ناتج من لايف ستايل غلط، هقوله لك كده ولكنه ممكن يكون مرتبط بحاله مرضيه اسمها OSA Obstructive Sleep Apnea، وده عباره عن انك بتصحى من النوم بالليل نتيجه انسداد مجرى التنفس. طيب ايه الاعراض اللي انا ممكن اشوفها؟ اولا صعوبه في التركيز، نعاس طول فتره النهار، بتصحى من النوم بالليل فترات كتير، بالاضافه لالتهاب في الحلق عند الصباح لما تصحى من النوم، وارتفاع في ضغط الدم، بالاضافه لالم في منطقه الصدر بالليل او شيست بين بيكون موجود بالليل، بالاضافه تاني ان شريكك في الاوضه، مراتك او ايا كان، بيبدا يشتكي ان الموضوع مسبب له مشكله. طيب تمام. بالنسبه للاطفال بيكون مصاحب ليهم برضو الموضوع ده، بيظهر جدا وهم بياخدوا النفس، فلما بيجي ياخد النفس بيبدأ يظهر صوت الشخير، وبمجرد ما بيجي يخرج النفس بتلاقي صوته اختفى او مفيش صوت خالص. في الحاجات دي اعراض ملتحقه بالOSA او Obstructive Sleep Apnea. فلو انت بدأت تلاحظي على طفلك الموضوع ده، او لو انت عندك الموضوع ده بالاعراض اللي انا قلتها دي، بتبدأ تتوجه للدكتور فورا علشان لو في مشكله تلحقها. طيب بالنسبه للاسباب، انت لما بتنام بتبدا انسجه الفم بيحصل لها ريلاكسيشن، بيبدا تحصل لها ارتخاء، فلما يبدا يحصل ارتخاء بيتقفل مجرى التنفس، فلما تيجي تاخد نفسك النفس مقفول، فالجسم هيموت. يعمل ايه؟ يبدا ياخد النفس بشكل اقوى شويه، فبالتالي انسجه الفم بتبدا تهتز ويبدا يحصل لي صوت الشخير. طيب ايه اسباب الموضوع اصلا؟ الناس اللي بتنام على ظهرها، هنبقى نعمل حلقة كاملة عن طريقة النوم الصحيحة سواء لتجنب آلام الظهر أو لتجنب الشخير برضو في حلقة زي دي. الحرمان من النوم، الناس اللي بتسهر أيام متواصلة فترة طويلة، فبالتالي لما بتيجي تنام بيبدأ تكون دافع أكتر إن يحصل لها ارتخاء في أنسجة الفم. استخدام الكحوليات، الناس اللي بتشرب كحول وخمور بشكل كبير. مشاكل في الأنف زي احتقان مزمن في الأنف أو في الجيوب الأنفية مثلا، أو تشريح الفم ذات نفسه في شكل معين بيخلي الفم بشكل اصغر شويه من المعتاد، وبالتالي تبدا تتقفل الانسجه دي او يبدا يتقفل مجرى التنفس. طيب ايه الريسك فاكتور او عوامل الخطر؟ حاجات مش اسباب ولكن وجودها بيزود لي من الاحتماليه اصلا انك تكون بتعاني من الموضوع ده. اولا كونك راجل، فالرجاله معرضين بشكل اكبر للشخير اثناء النوم اكتر من الستات. زياده الوزن، فزياده الوزن من الحاجات اللي بنشوفها كتير جدا مصاحبه للشخير، او الشخير مصاحب لزياده الوزن. دي مجرى التنفس او استخدام الكحول، يعني مش اي حد بيشرب كحوليات هيجيله الموضوع ده، ولكنه لو بيشرب فهو معرض اكتر من غيره انه يعاني من الموضوع ده. وجود وراثه او فاميلي هيستوري او تاريخ مرضي للعيله، ان والدك او والدتك او اي حد بيعاني من الموضوع ده كان من العيله مصاب بيه، فانت بالتبعيه ممكن معرض انك تبدا تعاني من الموضوع ده. طيب ايه المضاعفات؟ هو مبدئيا الشخير لوحده مش خطر، ولكنه لو مصاحب للOSA اللي انا قلت عنه ممكن يسبب لي مشاكل تانية بعد كده ومضاعفات اكبر بعد كده، زي النعاس بالنهار، بتبقى عاوز تنام بالنهار، وصعوبة في التركيز، وزيادة الغضب والاحباط، مشاكل نفسيه شويه، بيبدا الموضوع يكون نفسي ومشاكله تظهر كمشاكل نفسيه، بالاضافه لامراض القلب والسكته الدماغيه. عملنا حلقه كامله عن السكته الدماغيه، تقدر ترجع لها، هسيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف. بالاضافه لمشاكل في التعلم وزياده في العدوانيه عند الاطفال، فالطفل ذات نفسه هتلاقي عنده مشكله وصعوبه في التعلم، بالاضافه انها هتبقى ميوله عدوانيه شويه، فكأم لازم تاخدي بالك من طفلك في النقطه دي. طيب اتكلمنا كتير جدا بقى عن كل ده، ايه بقى العلاج؟
اولا لو العلاج ناتج من لايف ستايل مختلف زي زياده الوزن او كحول او بتغير في اللايف ستايل الخاص بيك، ولكني هكلمك الاول لو هو مرتبط بالاو اس اي او الاوبستراكتيف سليب ابنيا. لو مرتبط بيه بيبدا الدكتور يرشح لك الاورال ابليانس، ودي حاجات بتبدا تتلبس في الفم اثناء النوم علشان توسع لي مجرى الهواء، فانت بتلبسها وانت نايم تظبط لك مجرى الهواء. طيب لو الموضوع بقى اكتر من كده وما بتقدرش تاخد نفسك خالص، بيبدا الدكتور يرشح لك جهاز بتلمسه وانت نايم، بتلبس ماسك بيبدا يديك اكسجين وانت نايم علشان يعوض الجسم بالتنفس اللي هو مش قادر يعمله، او احيانا جراحه لتوسيع المجرى ده. دي الثلاث سبل لو الموضوع ليه علاقه بالاو اس اي وما تعالجش خالص، يعني انت حاولت بكل حاجه ومفيش نتيجه. طب دول الثلاث طرق. ايه بقى الحاجات اللي في اللايف ستايل ودي اللي هتكون عند معظمنا اصلا، وهي دي الحاجات اللي لو عملتها باذن الله هتقلل لك من موضوع الشخير بشكل كبير جدا؟ اولا نقصان الوزن، فلو انت بتعاني من زياده في الوزن او سمنه مرضيه مفرطه لازم تقلل وزنك. طبعا مش هتقلل وزنك عشان الشخير بس، لا، ده زياده الوزن لها علاقه بارتفاع ضغط الدم، لها علاقه بالسكر، لها علاقه بامراض كتير جدا، فزياده الوزن اصلا سبب كتير لامراض، فانت لازم تاخد بالك وتبدا تقلل وزنك. بالمناسبه دي طبعا بنقول ان احنا في متابعات اونلاين تقدر تتابع معايا على الانستجرام، في حالات جابت نتائج كويسه باذن الله تقدر تتابع معايا. فلو انت عاوز قلل موضوع الشخير ركز قوي على فقدان الوزن، بالاضافه لتجنب الكحول، فلو انت بتشرب خمره او حاجه طبعا حرام، ده سبب رئيسي، بالاضافه برضو انك بتقللها او بتمنعها خالص علشان تتفادى موضوع الشخير، بالاضافه للتدخين. التدخين من اسباب برضو الشخير بالليل، فانت قلل التدخين او الغيه نهائيا. كنا عملنا حلقه كامله عن التدخين وافضل 9 طرق للاقلاع عن التدخين بشكل نهائي، هسيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف تقدر ترجع لها باذن الله. بالاضافه انك لو بتعاني من جيوب انفيه مزمنه او احتقان في الانف بتبدا تعالج الموضوع ده. بالاضافه برضو انك لما بتيجي تنام بالليل تجنب انك تنام على ظهرك، زي ما قلت لك هنعمل حلقه كامله عن طريقه النوم الصح، ولكن مبدئيا كده في الحلقه دي ما تنامش على ظهرك. ولما تيجي تنام ابدا ارفع السرير من عند راسك 4 انش او 10 سنتي علشان تبدا تفتح مجرى الهواء بالليل اثناء التنفس. بالاضافه انك تتجنب السهر لفترات طويله، او انك بين قوسين الحرمان من النوم، ما تحرمش نفسك من النوم، لانك بالتبعيه لما تيجي تنام هتنام وانت تعبان جدا جدا، فبالتالي هيحصل ريلاكسيشن بزياده للانسجه بتاعت الفم، وبالتالي هيتقفل مجرى التنفس. اخر نقطه انك بتلبس شرايط للانف او دعامات، فايدتها ان هي بتبقى دعامات قويه، او لاصقات قويه فايدتها ان هي تخلي الانف مفتوح اطول فتره ممكنه علشان تسمح بالتنفس بالليل اثناء النوم. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور أحمد الشامي، دكتور علاج طبيعي واخصائي تغذية علاجية. ما تنساش تتابعني على الانستجرام، زي ما قلت لك في متابعات اونلاين تقدر تتابعني، حتى لو مش هتتابع اونلاين في حاجات بننزلها باذن الله. احيانا بنعمل اسئله برضو لو عاوز تسال عن نقطه معينه، بحاول ارد على الناس في اقرب وقت ممكن يعني. وبس كده، المرة الأخيرة بأكد لك إن إحنا هنا مش بنعالج، هنا مش العلاج الأول والأخير، أنا بقول لك حاجات تكون عارفها عن الشخير، حاجات تكون عارفها علشان تعملها أو يبقى عندك فكرة إيه طريق العلاج بتاعك. طبعا ده مش العلاج الأول والأخير، في بعض الناس لو مشيت على الكلام اللي أنا قلته هتجيب نتيجة كويسة، ولكن مش كل الناس. فاللي أنا بقوله هنا لا يغنيك عن الذهاب لدكتور أو إنك تعالج أصل المشكلة. بس كده، سلام عليكم.